السلام عليكم. الماتش اللي كنتسناو كاملين، الوداد والفريق ديال جنوب افريقيا. يلا الوداد بكامل عناصره، الكعبي في l'attaque حدا اللافي والنجم، ال milieu كاين الحسوني، الكرتشي وجبران، وال défense ابو الفتح داري. في la gauche كاين عاطي الله، la droite كاين العملود. يلا جبران، الماتش اللي خصو يتربح. دونور مركب محمد الخامس، كازا، كازا الغالية، الدار البيضاء. الفريقين والاختيارات التي ستكون حاضرة من جانب المدرب.